تعلمنا يا أبنائي في الدرس الأول الأصول الثلاثة: من ربك وما دينك ومن نبيك. فيا محمد، من ربك؟ نبي الله. ما دينك؟ الإسلام. من نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. أحسنت. يا محمود، من ربك؟ ربي الله. ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. أحسنت. في هذا الدرس يا أبنائي نتعلم أن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقنا. الله خلق الإنسان. الله خلق لنا العين، خلق لنا الأنف، وخلق لنا الفم، وخلق لنا الأذن، وخلق لنا اليدين. الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق كل الإنسان. وأيضا الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق الحيوانات. الله عز وجل خلق لنا الحصان، الله عز وجل خلق الحمار، وخلق الأسد، وخلق الفيل. الله سبحانه وتعالى خلق الطيور، خلق الدجاجة، وخلق الحمامة، وخلق العصفورة. الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق الإنسان، والذي خلق الحيوانات، هو الذي خلق الطيور. إذن من الذي خلق الإنسان؟ الله خلق الإنسان. الله الذي خلق الإنسان. خلق الإنسان. الله الذي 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 خلق الحيوانات والطيور. الله خلق الحيوانات والطيور. الله الذي خلق الحيوانات والطيور. الله خلق الحيوانات والطيور. وأيضا الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق الشمس التي تكون في السماء. تعرفون الشمس؟ تعرف الشمس يا أحمد؟ الشمس تكون في السماء في النهار. والله عز وجل هو الذي خلق القمر يا أسامة. تعرف القمر يا أسامة؟ يكون في السماء أبيض في الليل. الله عز وجل هو الذي خلق الشمس والقمر. إذن يا أولادي، من الذي خلق الإنسان؟ الله. من الذي خلق الحيوانات والطيور؟ الله. من الذي خلق الشمس والقمر؟ الله. من الذي خلق كل المخلوقات؟ الله. أحسنتم. الله عز وجل هو خالق كل شيء. الله في القرآن يقول: الله خالق كل شيء. قل الله خالق كل شيء. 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 أحسنت.